يحفظك، والله الا راك منور وراك عاجبني يا حبيبي، اقسم بالله العلي العظيم. الله يحفظك ليا، شرف ليا والله، شرف ليا حبيبي. شوف، وحتى سبحان الله راه نور على نور. الله يحفظك ليا. اه والله، شوف، انت راك تقول سيرجيو راموس، انت كتقول سيرجيو راموس. انا بعض المرات كنتصدم، كنقول هذا لا، هذا راه ماشي سعد مجرد وماشي سيرجيو راموس. والله العظيم يا جماعه، كنقول هذا ماشي سعد مجرد وماشي سيرجيو راموس، هذا احسن منهم، beau gosse عليهم. علاش زعما كيبقى يقول سعد مجرد حتى beau gosse عليهم باش ما بغاو؟ عندي سبعه ديبلومات، ديبلوم ديال الخياطه، ديبلوم ديال هذا الحمام، والو. ديبلوم ديال هذا والو. ها ديبلوم ديال والو، بلا ديبلوم هذاك، بلا ديبلوم. ما تحكيش، ما تحكيش، ما تحكيش على هذاك، هذاك بلا ديبلوم. يا خويا، ديبلوم ديال الريف، نعرف نصايب الريف. والو، تصرفوا في ميريكان ما يعطيوكش ديال الواحد كيعمر في station زيز افريقيا. هو ديال الحياة ديالي خويا الياس. هادي راه ما مات، هادي راه ما ماتش. وهذا راه ناح مشى للعراق. الله نتا خويا معاك ندير واحد الدوزه، كنغيب 5 دقائق ما كنبقاش نوض. التكميل غتشيعني اخويا الياس من الفيسبوك، انا سخفت ديال 50. اللي فيها الزرق وال gris. اه، هادي اللي فيها العجب. اما مولف شباب، مولف بالرايبه تكون دخلت لذاتك، ما فهمتوش، فهمتي؟ قول لي، التوني طاح لك نايف اقرد. خويا، انا كان الحلم ديالي ارجع. ديما كل مرة عندك حلم، انت كتحلم، كتحلم اكثر من مسلم في ديك الاغنية ديال كون كانت انا الرسام. دوي اخويا، حلم حلم اخر. ومشيت اخويا للجمعية في 2019. الى جمعية ديال محمد السادس؟ ديال جمعيه، ما عرفتش خو ديال وقع ديال الناري كان. واش ديال الجمعية الثانوية ولا جمعية محمد السادس اعاده ادماج السجناء؟ واش فيت منك مشدود؟ ضارب شهرين ديال الحبس، كنت هضرت على كورونا. مزيان، بيبي بيبي، اه. قلت لك اخويا، مشيت تما، عبروني، قلبوا لي واش فيا الفضاء، حيت تيقلبوا الجسم واش فيا الضيقه، واش فيا شي حاجه. ما لقاو عندي الحمد لله والو، الصحة جيده، zéro كارو، zéro بليه. قالوا لي نهار الاثنين اجي نديرو التحليله ديال الدم، واش فيك السكر، فيك العصب. جيت اخويا نهار الاثنين، عبروا لي الدم من هنا ودكوا لي واحد الشوكة هنا. قلت لك اخويا، دفعت، قالوا لي 5 المليون. دابا انا بقى فيا الحالة الياس، وانت دابا غتفهمني، وانت راك ولد الوقت. واحد النوع جاو ما تيعرفوش يلعبوا الكره، بواتهم les colonels، اللي شاف ضابط شرطه لاباس عليهم باللغة العربيه، وهما كانوا تيجيو للجمعية باش غير بالرونج روفر. تترى الوالدة عندك لاباس عليها، الحمد لله. الحمد لله. فاش لاباس عليها؟ في الكرا؟ لا، في صحتها، في صحتها، في صحتها. دازوا خمسة الاولين، ولد كولونير، ولد الشاف ضابط شرطه، ولد هذاك القايد، وجوج اخرين ما عرفتهمش اخويا. وما والله ما عرفت اخويا. تقابلوا اخويا الياس خمسه، انا هو السادس. انا ما كنت صغير، فهمتيني، وتحاسن وكنت، المهم كنت مشرمل، هذه اللي انا ما بغيتش يديروا معايا الحل. كاش كنتي كتلعب الجوج؟ اه، دفاع مقود، ما عرفتي، ما كاينش اللي تيدوز في الحومه والو، هاكا، فهمتيني، بحال واش ما كيدوز زعما كتحضي ولا؟ بحال كتصلي. لا، jongler ليا، jongler ليا، jongler ليا. هبيل هبيل وما عارفش راسو هبيل. دابا انا هبيل، عارف راسي هبيل، اه انا هبيل. يا حسب، يا حسب، حسب. بغيتي برجل وحده ولا بجوج رجلين؟ بغيت بجوج، برجل باش تلف لك، باش تهرب برجل وحده 20. لا درتيها قدام هاد الرجال، انا ما نديرش الريجيم. حرف بالله. ولا جونغلا 10، وانا ماشي كوايري شي، هذا من وقفتو. خويا، هذيك الكره لا هي اللي دا بها المنتخب اول كاس افريقيا عنده، اخر واحد في الشوشه صبه وامك غوت وبيها في الشوشه وجونجليتي. راه اكرم راه يجونجلي، اكرم عاود بنت عمتي صغير يجونجلي بهذه، يجونجلي بها 100. انا خويا ما نكذبش، انا ما بقيتش نفكر في اوروبا. دابا انا عايش الحمد لله بخير، الحمد لله عندي الخدمة ديالي، راك عارفني، راه عندي كروسه ديال الرايب، الحمد لله. عايش عيشه تسرق الزيت في ال chambre ديال سيدي موسى. وانا شحال من واحد الحلم ديالو يعيشها بحالي اخويا الياس راه. غنقول لك واحد الكلمه، شنو سميتك؟ فكرني في سميتك. راموس خويا، راموس. دابا غنهضروا بلا ضحك، وقول الدراري ديالك ينقصوا من الضحك. شحال من واحد كيشوفك في ال live. 1000 وقيله و400، 1400. 1000. حاول طلع مع زكك، غندوي معاك دابا هضره ديال الرجال وديال المعقول. ذكرني بسميتك، غندوي معاك قبل ما نمشي، باغي الناس مريض، عندي جلسه غدا وعندي عملية على الكلوه. كيفاش شنو سميتي؟ وانت راك عارف الناس واش تتفرج فيه وتقول لي شنو سميتك؟ انا كنعرفك في وجهك، نشوفك نعرفك. سميتك ذكرني بها، ما نبقاوش داوين باش ندويو. هذه هضره باش ندويو بالدوي باش دوي. اما قول لي سميتك، قول لي شنو سميتي. انا سميتي الياس، قول لي انت شنو سميتك. سوسيو راموس. اسمعني، حنا دابا كنتمناو باش نوقفوا معاك وغادي نديوك لقطر وغادي تمشي تخدم تما videur في واحد ال boîte فيه المغاربة وفيه الخليج، لا، فيه السوريين والمصريين والخليجيين والقطريين، وغيهبطوا لك سروالك وغيحووك. وكتشطح وكتخوي عليك في السميد. ديك النهار خوي عليه الحمص زيت 19 درهم كنخلطو بالمعجون. انا خوي عليه. واش هذا مغربي؟ واش هذا يمثل الجالية المغربية المقيمه بكندا، احسن جالية في اوروبا؟ واش هذا يمثل بولاد فقيه بن صالح اللي حاكمين الطاليان؟ واش هذا يمثل باليافا اللي حاكمين هولندا وبلجيكا؟ واش هذا يمثل بالولاد الناظور اللي حاكمين الصبليون؟